المسلم لا يشرب شيشة وزقارة شيشة وزقارة المسلم لا يشرب لا يشرب شيشة وزقارة والمسلم لا يسمع ديسكو وجيتارة المسلم لا يسمع ديسكو وجيتارة والمسلم لا يشرب من ثم المطارة المسلم لا يشرب من ثم المطارة والمسلم ما يفحط بسيكال سيارة المسلم ما يفحط سيكال سيارة والمسلم ما يعربج بدتسين غمارة المسلم ما يعربج دتسين غمارة والمسلم لا يذهب للقوم السحارى المسلم لا يذهب للقوم السحارى والمسلم ما يعري أهلا في البحارة المسلم ما يعري أهلا في البحارة والمسلم ما يوالي يهود نصارى المسلم ما يوالي يهود نصارى والمسلم لا يسبل ثوبا وإزارا المسلم لا يسبل ما يسبل ثوبا وإزارا والمسلم لا يؤذي ربعا وجارا والمسلم ما يغازل في السوق والحارة المسلم ما يغازل في السوق والحارة والمسلم من صلى على النبي المختار المسلم من صلى على النبي المختار وعلى النبي المختار